دابا هذه لمده 3 سنين ملي استفدنا من سوق طنجة الباليه، لان حنا ساكنه طنجة الباليه استفدنا من هذا السوق هذا. دابا السوق فيه 183 بلاصه، هذه مده 3 سنين هو فيه يلا خدام الخميس والحد، الايامات الاسواق العاديه الخميس والحد يلا فيه 30 حتى 40 محل اللي مستفد كيفتح. دابا حنا عيينا مع هذا القائد هذا المقاطعه العاشره يخدم معنا باش السوق ديالنا يكون ناجح بحال سواق طنجه كاملين. عندنا الحصار في طنجة الباليه كلها، الشوارع ديالها كلها محاصرة، حنا السوق في باب السوق كلشي محاصرنا على برا. الناس اللي داخل متضايقين وعينا بالشكايات لان نسيد القائد الملحقه العاشره، لان في شخصيه رئيس الدائره حتى هو عينا هذه 3 سنين ملي جا القائد هذا هو علينا تعملوا معايا تخدموا معايا. دائما كيلفقوا لنا بان حنا خصنا نتعاونوا معاهم في حوايج اللي هي خطيره وخطيره جدا، لا يمكننا ان نتعاون معهم لانهم هما سلطه قائمه بذاتها، عندها كل شيء ديالها، يمكن لا تخدم السوق في دقيقه المكانه ويمكن لا تسد السوق في دقيقه المكانه. ولهذا الضوء قلت لك مساله الضوء راه حنا عام وشي، حنا بلا ضوء سوق القرب طنجه الباليه، مع العلم ان جميع الاسواق في طنجه مضويه ما كاين حتى شي مشكل وعندهم كريديات بكثير عن الناس طنجة الباليه، على سوق طنجة الباليه. حنا يلا عندنا 7 ملايين وشي حاجه، الناس عندها 67 مليون ضد الضوء وما مخلصاش ومضويين. علاش حنا هذا العائق هذا؟ علاش اليوم جينا باش نشوفوا مع السيد الوالي الله يجازيه بخير باش نطرقوا هذه المسائل هادو. عندنا استفاده هذه 3 سنين طنجه كلها واخده الاستفادات ديالها الا طنجة الباليه، ما عرفناش علاش. دائما كيقولوا لنا عدلوا جمعيه، كنعملوا اي حاجه كنعملوها ودائما البيبان مسدودين كيتحايلوا علينا، ما عرفناش علاش كيتحايلوا علينا. هذا مشروع ملكي الله يجازيه بخير، عطانا هذه الاستفاده الله يجازيه بخير، كخص السلطات تعمل على انجاح هذه المشاريع الملكيه. اما دابا حنايا في السوق محاصرين يلا 30 ولا 40 بينا على اعين السلطات ديما حاضره وكتشوف هذا الشيء هذا. كيقولوا لك خاصك تعطينا الناس اللي مستافدين من اللي ما مستافدينش، هما عندهم الوثائق الكامله لهذا الشيء هذا، كيبغيو يتلاعبوا بينا كجمعيه او يدابزونا مع الفراشه اللي كيفرشوا على برا ولا كذا. حنا ما عمرنا غندابزوا مع شي واحد، حنا كنطالبوا بالحقوق ديالنا القانونيه وكنطالبوا ان شاء الله يا ربي جلسه مع السيد الوالي المحترم في اقرب وقت ان شاء الله. تجار في السوق مستافدين ملي حنايا في السوق باقي السوق ما تصلح لناش. حنايا دابا في ديك السوق حنايا شحال وحنايا غايبين بهاد كورونا، الله يبعد علينا هاد البلاء بهاد كورونا. حنايا في السوق دابا رجعنا بحال اللي حنايا محبوسين، كنمشيو من ديك المحلات ديالنا كنفتحوهم ما كاينش بنادم تماما يدخل للسوق، كاين شي بنادم كيدخل للسوق. السوق قدام سوق، عمرها كانت السوق قدام سوق. المشاكل كتجي فراشه من برا. السوق ديالنا اللي كان قديم، السوق اللي كان قديم عامر والسوق جديد خاوي. السوق اللي مبادره الملك خصنا يكون السوق مزيان، صدق ديك السوق هذاك هو اللي ماشي مزيان خاوي. ديك الفراشه بقات في الزنقه هي هذيك كيف ما كانت قديمه. السلطه اللي خصها تعمل خدمتها تعاود لنا السوق. حنايا مضرورين، حنايا السوق مضرور عنا، ما فيه لا ضوء ولا اصلاح دو السوق لا حتى شي حاجه. السوق مفدن، كنخافوا حتى على رزقنا تما في ديك السوق. السوق الطرقان ديالو رجعوا كيتشدوا بالبراني. السوق في الاول كان شويش ماشي، ما دابا السوق تفدن مره، ما كاين لا بيع والشراء لا حتى شي حاجه في ديك السوق. كنبقاو كنخافوا حتى على راسنا حنايا محشيين في ديك الحوانت. حنايا خص السوق يتعوض والضوء ما كاينش والطرق العمومي مزرب كامل 207 والسلطات كنعيطوا لهم كيقولوا لك حنا ماجيين ما كيجيوش، وكنتصلوا معاهم اتصالات التليفون ما كيجيوش، كيقول لنا حنا ماجيين حنا كذا. صبرت واحد الساعه في العشيه والطرق العمومي عامر كامل. هذا من السقف هذا 207 يقول لك ماجي بخساره كبير. حنا كنشريو من مارشي كنخلصوا بالي الدوله، هما كيجيبوا السلعه من عند مول الفلاح بخساره كبير من العرايش، وكيجيو كيفرشوا علينا كيشدوا علينا البيبان ديال السوق، ما عندناش ما ندخلوا مره تماما. كيجيو الكليان ما عندهمش فين يباركيو السياره ديالهم باش يدخلوا يسخروا. حنا دابا حنايا عيينا وما عندناش باش نسخروا، ما عندناش باش دابا حنايا عندنا مسؤوليه وعندنا العوال ستة النفوس، ما عندناش كيفاش نعملوا حنايا عيينا. وما كيضحكوا علينا دابا الله يجازيكم بخير. السلطه ما خداماش معنا لا مقدميه ولا قياد ولا مخزنيه، وكيقول لك حنا ماجيين كيضحكوا علينا ما كيجيوش. انا كنتصل معاهم مع مقدم معايا كيقول لك حنا ماجيين حنا نصيفطكم، وكنعياو جالسين كنستناو ما كيجي حتى واحد.